السلام عليكم. النهارده جايين نتكلم عن موبايل اوبو الجديد اللي هو الاوبو الاي 96، وهنستعرض مع بعض جميع امكانيات ومواصفات الموبايل. بس يا ريت قبل ما نبدا الفيديو ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، ويا ريت ما تنساش تدعمنا بلايك لان ده بيفرق معنا بشكل كبير. شكرا ليكم. بداية كده خلينا نتكلم عن التصميم الشيك والجذاب جدا من شركة اوبو في الموبايل الاوبو الاي 96. تصميم ظهر الموبايل هنا بيجي من البلاستيك من مادة البولي كربونايت، وكمان الموبايل بيجي بتصميم مختلف تماما عن الموبايلات اللي شفناها قبل كده. الموبايل بيدعم تركيب شريحتين اتصال من نوع نانو مع إمكانية تركيب كارت ميموري زيادة مساحة تخزين. كمان في الظهر الموبايل بيجي بكاميرتين خلفية مع فلاش ليد. فعلا التصميم بيكون ممتاز جدا وجذاب وشيك ومفهوش اي مشاكل، وبتقدر تستخدم الموبايل بدون جراب، وده عشان يظهر رونق وتصميم الموبايل. نتكلم من حيث الشاشة. الموبايل هنا بيجي بشاشة من نوع LCD. اول عيب من وجهة نظري ان الشاشة من نوع LCD مش امولود او سوبر امولود. كمان الموبايل هنا بيجي بمعالج من شركة كوالكوم سناب دراجون 680. فعلا هنا المعالج بيكون قليل شوية، ولكن السوفت وير بيكون ممتاز جدا من شركة اوبو. الموبايل بيجي موفر للطاقة بتقنية 6 نانومتر. كمان مع واجهة اوبو الاحدث اللي هي كالرو اس 11.1. كمان الموبايل بيجي باندرويد 11. الموبايل هنا بيجي بكاميرتين خلفية، والاساسية بتكون بدقة 50 ميجا بكسل، اما الكاميرا التانية فبتكون بدقة 2 ميجا بكسل. اداء الكاميرات هنا بيكون ممتاز جدا، ولكن ينقص الشاشة انها مش امولود او سوبر امولود. الكاميرا الامامية بتكون بدقة 16 ميجا بكسل. كمان هنا معدل تحديث الشاشة بيكون معاك 90 هرتز، واللي هتلاحظه بشكل كبير جدا ما بين التصفح او التنقل ما بين الايقونات. حجم الشاشة اللي بيكون 6.59 بدقة فول اتش دي بلس. كمان الحاجة المميزة هنا ان بطارية الموبايل بتكون 5000 ملي امبير مع دعم الشحن السريع بقوة 33 واط. هنا ال 33 واط هتشحن لك الموبايل من 0% ل 100% في خلال ساعة وربع. كمان مع بصمة الموبايل اللي هتكون في زرار الباور، وأدائها بيكون ممتاز جدا ومفهوش أي مشاكل. كمان الموبايل بيكون نسخة ال 8 جيجا رام مع مساحة 128. خليني أقول لك في ملخص سريع المميزات والعيوب للموبايل الأوبو الاي 96. نبدأ الأول من حيث عيوب الموبايل. أول عيب معايا من وجهة نظر وهي الشاشة ال LCD مش أمولود أو سوبر أمولود. يعني لو انت من الناس اللي بتحب تشوف فيديوهات كتير على الموبايل، هنا الموبايل مش هيقدم لك التجربة القوية جدا ان انت تقدر تشوف الفيديوهات بشكل اوضح. تاني عيب معانا وهو الاداء والمعالج. المعالج بيكون مش الاقوى من حيث المنافسين، خصوصا ان بعد ارتفاع الاسعار المعالج بيكون ليه دور كبير جدا اثناء استخدامك للموبايل. تالت عيب معانا وان الموبايل مش بيجي بصوت ستيريو. اما من حيث المميزات هنا للموبايل، فالموبايل بيدعم تركيب شريحتين اتصال من نوع نانو مع امكانية تركيب كارت ميموري زيادة مساحة تخزين. تاني ميزة معانا وهو الشحن السريع اللي بيكون 33 واط، واللي هيخليك تقدر تشحن الموبايل من 0% ل 100% زي ما قلت لك في خلال ساعة وربع. تالت ميزة معانا وهو التصميم الشيك والعصري جدا للأوبو الاي 96. اخر ميزة معانا النهاردة وهي قدرة الشبكات والسوفت وير لموبايلات اوبو. فعلا بنشوف الاداء والشبكات والسوفت وير هنا لشركة اوبو متميز دايما كالعادة ومفهوش اي مشاكل. قدرة الشبكات والسوفت وير لموبايلات اوبو عموما ما بيكونش فيها اي مشاكل نهائيا. كده يبقى اتكلمنا في ملخص سريع عن المميزات والعيوب والمواصفات الكاملة لموبايل الاوبو الاي 96. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، ويا ريت دعما منكم لنا ما تنساش اللايك لان ده بيفرق معنا بشكل كبير. شكرا لكم.